اسمع علي. اللي واقع الجاليه كما كتعرفوا، البعض كل واحد كيتسال كيقول لك علاش السعيديه خاويه، علاش بعض الشواطئ خاوين، علاش ما جاوش، علاش ما كاينش الاثار ديال الجاليه، علاش الباطوات خاوين، علاش الطيارات خاوين. كل واحد كيفاش كيلغي بلغاه، كل واحد كيقول بلي انه المعامله خايبه، كل واحد كيتكلم كيقول بلي ان الزياده كيزيدوا عليهم في الاثمنه، كل واحد كيقول لك شي واحد كيفضل انه اللي من فرنسا كيفضل الصبليون، واللي من الصبليون كيفضل الطاليان يمشي ليها، كيقول لك ربما كنخسر الفلوس قليله، اللهم نمشي لبرا ونبقى برا ونمشي نتسير في دوله اخرى وغادي نخسر قليل ولا غنجي للمغرب. المشكله اللي كاينه هذا العام هادو تأويلات، ما كاين لا الماء وصل سيدي علي ولا الماء، ولا الماء كيف ما كان، ولا الماء وصل 50 درهم، ولا القهوه وصلت 70 درهم، ولا ما عرف الخبزه وصلت ل 3 درهم ولا 4 درهم. انا بالنسبه ليا الجاليه ما غاديش تفكر الا كانت واحد النسبه قليله اللي كتكلم باللي انه لقيت اللي كيشوفوا واحد جاي من برا كيديروا لنا الاثمنه غاليه غير مناسبه. وكاين بالنسبه للناس اللي منعدمين الضمير كيبداو يبيعوا ويشريوا في المهاجرين، كيتسحاب لهم بقى كتحلب في الفلوس، كيتسحاب لهم الفلوس كيلقاوها في الزنقه، المهاجرين كيخدموا عليها. المهاجرين كاينوا مع 4 الصباح ولا 5 الصباح باش يمشي يخدم، باش يجيب الفلوس، باش يجيبها حلال وطيب. راه ما كيلوحوش لهم الفلوس، ما كيعطيهمش الفلوس، ما كيلقاوش الفلوس في الزنقه. المشكله اللي كاين وهو التأويلات ديال الناس ديال المعامله. وكما كتعرفوا الناس ما نواتش هذا العام تجي بزاف ديال العدد. شحال هادي كانوا كيجيو كيخلصوا الطياره، كيخلصوا الباطو، كيدوزوا الكونجي، كيخسروا 8 المليون 10 المليون. اي واحد كيقول لك لا نمشي للصبليون غنخسر 4 المليون 5 المليون. انا بالنسبه ليا حتى الجاليه ما لقات حتى شي واحد اللي كيتكلم عليها. كما كتعرفوا باللي مجلس الاعلى للجاليه اللي تاسس في 2008 فيه ناس، وانا كنقولها نسميهم سي الازامي ما دار والو بالنسبه للمشاكل ديال الناس ديال الجاليه. الازامي ما دار والو من نهار جا، ما عطى حتى برنامج، ما دار حتى شي حاجه. الجاليه عندها مشاكل كثيره كتعيشها سواء في بلاد المهجر سواء في المغرب، منها بزاف ديال الناس اللي داو لهم الديور ديالهم، وكنأكد عليها ناس بزاف شرات عند الوداديات الديور والبارتمات والفيلات والمجازات والاراضي. بزاف ديال الناس اللي داو لهم الاراضي ديالهم، بزاف ديال الناس اللي داو لهم المجازات، بزاف ديال الناس اللي نصبوا على الجاليه، بزاف ديال الناس على الجاليه. خالد علاش بالضبط الجاليه هي الطبقه المستهدفه؟ واش واحد القضيه هو نقص المعرفه بالنسبه لبعض الجاليه. انا كنحثهم وكنقول لهم وكننصحهم بحكم ربما 26 عام ديال الجاليه، وبحكم رئيس الجمعيه المغرب لحقوق المهاجرين، وبحكم دائما كنت كنتكلم على هذا القطاع هذا اللي بالنسبه لي مهمش بالنسبه للجاليه. كيعرفوها المغاربه غا مرحبا بكم بالكلام الكذوب بالعمله باش تدخل للمغرب. ولكن من كتشوفوا تقريبا اكثر من 2000 مغربي شارين في وداديات، شارين عند مقاولين، بعض الناس اللي عاوتاني كيشريو من دوك لي سماب ديال المعارض ديال المقاولات اللي كيكونوا سواء في طاليان فرنسا في الصبليون، كيجيو كيشريو على الورق، كيشريو سو لو بلون كما كنقولوا، كيشريو عند ناس نصابه، الناس شفاره. والامثله كثيره، ديك بيتش مع هذاك دارنا، الوداديات اللي كتشوف دائما الناس عايشين في اوروبا في امريكا جاو استثمروا. كاين اللي مسكين كيقول انا عييت ما نمشي عند العائلات ديالي، عييت ما نمشي عند والديا، بغا يدير واحد البارتما على الاقل يجي يسكن فيها بين عشيه وضحى كتمشي ليه 50 مليون 60 مليون 70 مليون. حتى واحد ما كيتكلم على هذه الظاهره. ولقيت اللي غادي يجي يرفع دعوه ضد هذا الشفار وهذا النصاب اللي كينصب على المهاجرين، واللي عاوتاني سوء المعامله. عاوتاني كما كتشوف كيجي المهاجر تقريبا عنده واحد 4 سيمانات مسكين ولا 3 سيمانات ولا 5 سيمانات كيجي هنا باش يرتاح. الوقيته اللي كتلقى عنده مشكل خصو يجي للمحكمه، الوقيته اللي كيجي للمحكمه عاوتاني الجواب كيجي عند الناس ديال المحكمه كيقول لها ما يمكنش تقضي الغرض ديالك ب 4 سيمانات ولا 5 سيمانات. كيبقى يضطر تقريبا عاوتاني 4 الخطرات غادي جاي في الطياره. اذا كيقول لك انا
ما عنديش الثقه الكامله، ما عنديش الثقه الكامله سواء في العدل، سواء في القانون، سواء في المحكمه، سواء في المسؤولين. الناس كتنهب، الناس كتشفر، الناس عاوتاني سوء المعامله عاوتاني حتى مع المواطن مع المهاجر. وعاد عاوتاني لقيت اللي كاين شي ناس اللي كتشوف ديك الحساسيه ديال المهاجر كيزيدوا عليه في الاثمنه، مواطن عادي. ولكن الظاهره كما كتعرفوا في فصل الصيف راه بزاف ديال المناطق الساحليه، يعني المناطق اللي فيها الشواطئ، المناطق اللي كيلتجئوا لها يعني المهاجرين، الا وكتلقى كيزيدوا عليهم في الاثمنه، كينصبوا عليهم. وشحال من واحد داو لهم الديور، شحال واحد كما كنقول لك داو ليه المكازات، شحال من واحد استثمر في الفلوس، وفي الاخير بالنسبه ليا ما دا حتى شي حاجه. اش غادي يقول لك الوقيته اللي غادي يشري عند واحد المقاول ولا واحد الوداديه كيديو الملايير، وفي الاخر النتيجه كيبقى يطلع وغادي جاي في المحكمه. هذا هو الاساس. وبالنسبه لي انا هذيك القضيه ديال المهاجرين ما جاوش، ما عمروش البلاد، ما دخلوش للبلاد، هذه ما كاين حتى شي حاجه. حنا ماشي كنقولوا نهرسوا القانون، نهرسوا بلادنا، نقولوا لهم ما تجيوش، ما تبقاوش تجيو للبلاد فيها الشفاره، فيها النصاب، فيها الشفاره وفيها النصابه. ولكن كاين القانون، كاين العدل. اي واحد عنده شي مشكله خصو يبقى تابعه تياخذ حقه. اما الا غادي يبقى غادي يمل مسكين وغادي يبقى يقول لا المغرب كيديو. والكارثه وهو ان بعض المغاربه مزوجين بنصرانيات، وملي كتشوف ديك النصرانيه كتقول ليه بلي تشوف دا ليا فلوسي، داك المقاول داك رئيس الوداديه مشى يشري الدار، اش غادي يقول على هذاك القاوي ولا القاويه اللي مجوجه بواحد المغربي؟ لقيتها اللي كتجي لهنايا كتشوف راجلها غادي كيتعذب في المحاكم. لذا كنطلبوا ما كاينش مجلس الاعلى الجاليه، خاص يتعاود، خاص اللي غيتكلم ماشي منتخب سياسي، شي واحد برلماني اللي غادي يهضر على المغاربه حتى واحد ما كيتكلم عليه. السي بويط الله يكون في العون ديالو، خدام رغم ان عنده الاسم ديالو ديال وزاره ديال الجاليه، ولكن بزاف عليه. انا كنعتقد ان من الاحسن شي واحد اللي يمثل الجاليه اللي يتكلم بهم على المشاكل ديالنا. عندهم مشاكل كثيره ولكن كيتخبطوا فيها، وحتى واحد ما كيوقف معاهم، وحتى واحد ما كيتكلم عليها، وحتى واحد ما كيهضر معاهم. وبالنسبه لي لقيت اللي كيكون عندهم المشكل ب4 سيمانات 3 سيمانات غير كافيه باش تحل المشاكل ديال الجاليه.